السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مع وصفة بهيجة. الوصفة ديال اليوم بالمي مالح. عندي هنا العجينة، العجين المورق، طحين، عندي الفرماج حمار، الموزاريلا حكاهم في جهة رقيقة، الزيتون كحل مقطع رقيق، الزيتون خضر رقيق، الكاشير في الجهة رقيقة، عندي هنا بيضة، معلقة ديال الحليب، الابزار والملحة. ناخذ معلقة ديال الحليب نزيدها هنا على البيض، ندير الملحة، شويه ديال الملحه، القياس اللي غادي باش البيض ما يجيش مسوس. يمكن لكم ديروا شويه د الهريسه، كنطرب البيض، كنطلق العجينه، العجينه ديال البالمي خصها تكون رقيقه، يعني نطلقوها مزيان. كنقد العجينه تقريبا حتى كتبدا تبان ليا رخامه، كنطلقها مزيان رقيقه باش البالمي يجي مقرمش. هانتوما يديا كتبان، ناخذ بانسو كندير البيض، كما قلت لكم اللي كيبغي الحار يدير معلقه ديال الهريسه، حتى الهريسه كتعطي واحد المذاق رائع. اول حاجه الفرماج حمار، كشر، الزيتون،
صافي كنطوي هكا. بالمي واجد. خليتكم على خير.